كان النبي صلى الله عليه وسلم صادقا أمينا، وكان يلقب بالصادق الأمين حتى قبل بعثته صلى الله عليه وسلم. فلن يبلغ العبد الإيمان حتى يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إليه من ماله وولده ووالده والناس أجمعين. ومن عظيم مراتب هذه المحبة أن يعرف الدنيا من هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكثير من الشباب لا يعلمون شيئا سيرة سيد الخلق صلى الله عليه وسلم. كثير من الشباب لا يعلمون كيف كانت الدنيا قبل مولده صلى الله عليه وسلم. كثير من الشباب لا يعلمون شيئا عن ولادته صلى الله عليه وسلم. كثير من الشباب لا يعلمون شيئا عن حياته قبل البعثة. كثير من الشباب لا يعلمون شيئا عن نزول الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحياته بعد البعثة. كثير من الشباب لا يعلمون شيئا عن معاملات النبي صلى الله عليه وسلم مع أعدائه ولا عن غزواته، ولا يعلمون شيئا عن معاملات النبي صلى الله عليه وسلم مع أصحابه أو مع زوجاته. اعرف نبيك سلسلة منهجية تعرف البشرية من هو سيد البرية.